Repeat جريمة كثير كبيرة تعاقب عليها بالسجن، إذا عملت معها like بتروح مؤبد أو إعدام. نعم للفساد لا للإصلاح. ماني exclusive لحدا. هذا الشغل نظيف. كيف العالم طيقتني؟ Too late my dear. مقهورين. هيدا حكي مع عادل كرم. خلص خلص ما رح حرجك خلص. نحن معك. ممنوع حدا يضل محتاج شيء. Jour passe mais ça ne compte pas. ليلة 9:45 المساء على ال MTV.